ليه قاعد شوية بارطاجي ماشي حرام. بارطاجي انك رفقي حرار. ايه بارطاجي انك رفقي انك ماشي حرام. اي فاش يتمات قاداش كون سوطاس. كان مرقتين عاود انا عرفت شوية قويوية انساعد تيجي ساعات نغدي جوج ساعات نغدي جنا 4 ساعات. نسير شي حاجة خميتو كان كعريف خميتو كان كيف مثل غيرفيا نسير تعاودت شوية المستجدات منيتو كان ذاك أوروبا. ونتمنى نيتي شوية بارطاجي ماشي حرام باش نيد شوية نثاثنا الله يفاينها هذيك شوية قامين دغيس ندير ذا المليح. المهم اموك تحسب روخانش تحسب قاعدين نيوار ما رغدين هو وار سبحان تنيا حتى فين تسمى كما نغتشين الاشاره حتى فين. المهم راه غادي نمشي نودين هو وار شي حاجه كما نغتشين الاشاره حتى فين انا عذر وار انا عذر دي مسرين كوتشي. المهم تقدر تكون سوطاس والله يرحم والدينا قداش ندك نعاود. انسيور ذا مسكارو غايد غيش ندرس بعض النقاط انسيور خوضها يجنين السيمانات زكامي مدرسة السيمانات. وديا والله في التفسير وتسقفر يقديش المنشور يمغار يطلب المصالحة يطلب المصالحة غير في أقل حسب الأصالة والمعاصرة يطلب المصالحة وخا الملك. نقطة وثنين نسير شي حاجة الظاهرة يا غادي تعرفهم كرويا تما كي 10 سنين 15 سنين كروت غارسن يوذان يوذان مي غارس تما يوذان هما غارسن المناضلين الأحرار وبزاف تمثالين. نقطة وثلاثة نسير شي حاجة خلوش التوي وتجي خلوش التوي تسمى كشخص وإنما تسمى إضهاد كيش المقال كيش المجموعة تسمى المواقع التواصل الاجتماعية. إيوا النقطة ذي نكروت نسير شوي خيش من السيد الشخيري في الساعة ذاتين كيوروبا قناة سفيان اليعقوبي وتمني تسكم اللايفا سفيان اليعقوبي باش تزار نتا باش هادي السن تسمامين خصغاليني باش وسيقا السورنا السوار نخي وكاعوينو يخصها دي سنصي تاونيس سي زونيس بودرا محمد بودرا يقديش المنشور يمغا إنك قحان الوقت باش نلقى المصالحة كريفيا يساور إقليم الحسيمة خاصة باش إريفيا هذيك المصالحة أقل حسب الأصالة والمعاصرة. وما إذا يتسمى ما يتم التيقاع هاتمي يساور الأصالة والمعاصرة وخا يساور تسمى الأعضاء ينسكا مناضلين هاتمي قال المناضلين المناضلات تسمى غردين إذا تسمى يتقسا يبور زيخر. نشني نقرا سنين يسي محمد بودرا نقاس لي نفريض إريفيا كاريف رزون نيض غين أكيهن المصالحة مليح. ومن بعد ومحسن فكري يجي موثن وثي تغيرن عمد العتابي وثي تغيرن أيث مثل نظنومي غاصدين وثي تغيرن يوذين يجي موثن آلاف يوذين يجي موثن كيربحا وثي تغيرن الآلاف يوذان يجي يزهجام زكياريف أقاثن شي يموت كيربحا شي يقت يسبانيا تمضاكي الشوارع ويث تغيرن
الالاف نضمغارين دي حاموشن اقاتن روخ تمتان سرهراكات الجوع برا خدمت برا ولا ديش حاجه وين تغيرنينا كيفاش المصطلحيه مي خص ورد كيف وخد السوارد سيسم نعريف سيسم إريفيين سيور سيخفي لك وصافي سيور سيخفي خلاص جمعتي في السن الملك ني غير سحسن ني غير عريث ني غير ويتك كذا تاع إريفيين وشكون واحد الجنشي راشك راه الملك الكوم الشكل الملك الكوم وشكون واحد الجنشي إريفيين نشني نسالي في السن غزاكم صافي صافي مين عنا روخا السباب من المشاكل اللي توقعن روح قارف وخاصة في المنطقة الحسيمة مين على السبب مين على تسمى وقي سبن كي المشاكل قاع كي الإقليم ونيتين كي الحسيمة خاصة وتجي الحزب الأصالة والمعاصرة والميديوسا الحزب الأصالة والمعاصرة ميديوسا الحزب الأصالة والمعاصرة يسيد ذي كامين حزب الاستقلال حزب الاستقلال إن غاغي وذاني غاصص نقع حزب الأصالة والمعاصرة يسيد اثنين دو اثنياكع باش ديار الحسيمة اتيار ام الدار البيضاء غنفاس ام مكناس تما قاعدين عشا الملك قاعد تجبني في السن تما غادا نقصف ذمانية غير زوج كبودرا ذمانية غير سندا زوج كيثماك ذمانية غير سندا زوج ريفيين اقليم الحسيمة خاصة شك ما عليك التدحيل ما عليك انني شك ذا بنادم ذاك شي حاجه ندم قع من يوقعنا ميا قع تما يرفض شكون المجتمع ظل الحجر والشجر رفض شكون قاع كني وما عليك ذي وذان ما عليك ذي عجزن ما عليك ذاكم شي حاجه ندم اتيري على الاقل اتيري طلبهم الاستقلال لكم اتيري ضاورم يمكن مريض تقول دي وذان جديد وخاطر نتسمى المصالحه يمكن تغلطوا ميوذان اما غير فين كي ساعتها خو خيري الحزب الني وخيري دي مصدي جارين وخيري يقور وخيري دي مسدب وخيري داري من الحسيمه قاعد الخدايم الحزب لكم يموت والاحزاب قاع موتن والحركه ونيتين الاهم مين الحركه يديروا غير اختار والجيشياني يقدر خل الحزب الاصاله والمعاصره نغ إقدار خل الأحزاب جملة وتفصيلا وإنما إقدار وخا أديريشين الحزب الجديد وخا شي الحزب نظن ديالي الجديد باش انني هذي وقت خفين تما هذي وقت زوان كي الحسيمه نيغي الشمال تما كي ناس تما قصني زواني كلشي الاحزاب اما صديق ماشي نحسب على هذه ديالي ديالني وما يريد شي نحسب كما اذا فريون انسيو الرخاء النقطه وسناين الجرائم اللي توقعن ديال الآونة الأخيرة والسبب تسمى باش نجبو الموضوع هي لأن ذي حنجريني إنغين كي مراكش غاس الناس الطريقة ني ويني ني غاسن يحاموشيني الصداع تجيج الفيديو نظن غاسن تسويعث يجنبان ديرا داعش كين تقرحيو زعما غامون دقيقان باللي راني داعش عقد ذاك المغرب حضام يخفنكم ني القمر نهزمكم نقصاقي يقع روخ ذانيتين مين يعني الاصل للاجرام ونيتين مين يعني الاصل الارهاب ونيتين مين يعني وقي تموالا ذي مزيداوين مين يعني وقي تموالا الزوايا مين على وقيت موال الأضرحة قاعد تسمى ذي مسريين ذينا مين على وقيت موال المنايا وتجبوه الملك يوقع الملك يجان ذا الإرهابي الأكبر والوحيد والأخطر خريفيا ذي مغربيين أما الكمرن ذا نتينا تنعقب غير النقطة ريفينوكس نغيث قصنا ساس جيف وثيوفيورا ذيج من عنا وكنغين السيداوانيتين كمال الحساني نغيث قصنا ستما نغيث ستخدمي درن نتا ولكن تما المجرم الحقيقي وكينا تيتصدعن محسن فكري
المجرم المعقول وستيفن شي. عماد العتابي المجرم المعقول نغ الارهابي المعقول وستيفن شي. ذين بزاف ودانا يسمعون شحال هكي وهنا كيموتن روح غاكي الاقليم الحسيمه قاينا ينغيثن المخزن قانتا ينينق الرمخزن ينينق الرمخزن سوفو سينس يتنتقم الزاكسن على حساب يمكن تشكل خصين الخطا نلقان كلمة حق ينقذ انت ويتيف شيء تسمى من عنا وقرتك بن الجريمة وذيني خمساني ينغين جي المخفر الشرطة جي الحسيمة حاقنثن جي ربانك الشعبي جي ربانك جي الحسيمة قاع أوروفين شينا. ولكن مو كاش توقع روح انت المغرب ونيتين من دنان ذي حنجريني كي مراكش نغي ندروخا ينقل اكباش فداء وصافي قال تما ضاع نسنيت غاس نصن نغي نصن ذا درت ايام ذا خصن درت ايام من درنا نقي الخبار انناك قا ايراويني اقنت فيثن قاعد مكنين نقي الكار يرازون ضاورن ايوا غاني نتا بنادم ان غا بدا درت ايام عاد يقيمين كوكانيو ياوير شي حتى تشكل الطفل وباش تيني قاعد يلا لي نقي الكار يرازون ضاورن ما غنطون غي غاسني وذان هذيك الجريمه هذيك سيده خدميتو خاطي يجي الجبعان اننا قاونين في طفل نزلو زنامان يتنضيف الطحن قايوفا غاسن خدميت كي الجبعان وجينا تما غيشتي حناينا ودي تما وني قبر عقر الارهاب امقرن الوحيد والاوحد هو الملك محمد السادس. الملك محمد السادس هو الارهابي الوحيد والخطير خريفيا ذي مغربيا هو محمد السادس المجرم الاخطر اخطر ارهابي عرفه التاريخ ديال المنطقه الناطشني هنا يجان ذي ارهابيا المعقول. ذانيتين دنعقب ان السيور خيش ندبرات خيش البيان نيض المقال نيض الوثيقه الساعه سختيد يجيني جي فيسبوك ذاكس باللي راه المحامي نيض الاستاذ عبد الصادق البوشتاوي إراغا قال كيش اللجنه قالنا اللجنه الوطنيه لتحرير سبته ومليليه واللجنه ثانيتين من على نوي الاعضاء ذاكس كلشي الاعضاء نير ذاكس ذي شكامن من بينهم شكيل الخياري ذ منعم شوقي ذ حاجي ذي جن العداد و اكيد سن واخا ذ المحامي البوشتاوي. المحامي البوشتاوي السقسيخ الشخصيه الناس قايج ندويج ندوريق فيها كيفاش منين انت بالحرف نيش اتحداه ستينا كيكرا العالمي زايد يتخزى انك شحال ماسو السينو منعم شوقي عماسو زيرو منعم شوقي وعماسو ذي فنكيشين اللجنه عماسو انك عماسو غير وراديش نحجز ذانيتين نيش قاسي البوشتاوي الاستاذ البوشتاوي قاس مادام تشتحذ مع ليك النيذ مثلا مع ليك النيذ نيشان إراغا قايكيش اللجنة ولكن أوفيغيني ودين شي خبرير وخفغ وخاستقل روح النيذ اش نتيق اش نحترم اتقين خوبي ديك. ولكن ومي نتا الأستاذ البوشتاوي إن كان هي كل شيء أقدين تسمى روخا منايا إن كان مادين سرينا كلشي نكريثند ولكن نشخمر غاسيج الجواب نظن الجواب ندس خمر نظن عاود مخيكا مريستن كامنايا اتفاسي الساس عاود كي فيسبوك هذا الساسو ذا برات ومي غيطلب نتا الاستقالة يطلب الاستقالة زكي اللجنية ذا برات ثانيتين يتساس غيجيني
أقات كيجنا المجموعة من المواقع التواصل الاجتماعي وتجي أقاتن كيجنتوها نير كيدناين نير كيدريتا أقاتن كيجن المجموعة المواقع ومن بينهم هيسبريس لاكوم وبزاف تما المواقع النظم وزمان تحسب دقا أقد قنداع تروح عاود يجي المنشور ذا نكرو كسكوتشي المعلومات روح نشني نساور منايا نساور المعلومات الدلائل إذا روح نشني مو كسقاني أنمون أكيجن بنادم خمس كراوير نعزم كسي طاويلنا كل شيء نعزم كسي طاويلنا الناس بلي راه السيدوانيتين ذو المحامي التعريف أكيسلمون هذا غيسمون كاع هذاك أوروبايا أكيسلمون نجمع فين كلشي كيوروبا نخدم ثالث المسيرات مع لعل وعسى نوض اشي نحل مود ناخذ يثمثنو اذا حمل غير يتم بلا يا برج الحقيقه ني يتشتاح ني يقجب غير كرمدهش ني يتشتاح ياقر بدلا باش تديني الحقيقه اي بنادم غلط اي بنادم خطا اي بنادم هذه وضع كيش تخشف ولكن بنادم مره يتصرح زكس يتوحسب ديجا بنادم عادي ميزي البشر وتجوز الملائكه اذا روخا مو كصغير روخا نيش تبعها ني راكي كيحضر المسيره كي باريس ني راكي كيحضر شي المسيره نظن كي شون كنظن ني غاش تبعني وظن نظن شكي نطي لاقاش المخبر اك منعم شوقي اك شكيب الخياري اك حاجي اكيش المجموعه يقول لك هذاكم تغار ليست قامر تسمكم في دغا يجي اذا مو خاص غنقولوا خان شني اش نتبعوا خاشك مو خاص غنقولوا خان شني كنتيقشك اصلا اذا نساعد كيفاش نغرسك نشني عماسا كيهنيري شو كيكتير غير كيخير المسيرين 5 ورا المسيرين 10 ورا المسيرين 24 اذا شك ما راه يسكيش در مخزن ني غادي جدر غندوخ شني ني غادي قاينه في اوروبا قاينه ديال زيدنا وها قادر راح تقول غلط اذا نقع ذي طوني ذاك نازم ان راسب حضانود خطا زي النظم صبح الظنود خطا زكي الاعداء الحقيقيين صبح الظنود ذي جنب بنادم ما عليك بعد اصلا ما عليك غاتي جديد بنادم كيسيور السيف خذا كذا كيجن جروب خنساور نزوا كيسنسيور وذا كيتيش واخا 5 سكوند اتيني الكلمين نوكشا سوارين انت غادي يسيور كتاز بزكنت ساعات كيش ندورا وخن طلباس انيني ورنغ شني غاد مينوت باش نقراس شني نصنف زكي الطرفين باش اني غنوض غيجن الحقيقه انا وض غيجن النتيجه اذا وكي تيجي تسيورد واخا 10 سكوند اذا مو خاص غير خلينا نجي كيكمونوسك شكون تيشدي شي الاحترام اصلا يوذن شك تحسب تنميطان شك يوذن كي ساعه ذاك اوروبا تحسب تنميطان قناش غاي التصور غاي الارضيه غايثين غايثا كاكم كلشي شتبع ميدوه وشني ديال شني دغا كادو جينيا اشني دغا كادو صغار الزغان الدواب اشني ماشي دي صغار الزغان الدواب شني دي وذان شني المعاون كلشي ذو ماني يوضش زماتك بالله ماشي الزمان قال انا يروح ديجا القضية شعب قايب نغاس نحق نسن يجي ديوان يجي ديك المظاهرة يجي ديك اللافته يجي ينظم يجي هاكا غميقان خدمن مارا غميقان هاد خدمن هذيك نجي حاجة تضحنا غادات روخا شكين راه كادر زود كاع كلشي نيت وسبحان الله العظيم وغادي مسراين نضر الخمر غاكنت ولكن بالله ما غاك نعدو نشقارك بالله ما غاك نعدو هذاك داوي غير لا من يجاز الدليل
مرو ذي تجي الدليل راح تكفصي ثمانية. روخا أتعقبو إجن فيديو ذاك كوح إساسي ثيذ وحاموش مقان سفيان اليعقوبي إساس ديجن فيديو إيجي زي كمبيوتر يسنوفا كمبيوتر قاع تسمى في الكمبيوتر قاع يسنوفا انك تصدر شي منايا ميزي تسمى قاعده شي المعلومات ولكن تسمى اللعبه اللي ثني تسمى ذا اللعبه وزاس كانوا خاشني نترومنيا ذكروا خاشني نترومنيا تسمى تدوينه ني ديال نشبل تسمى الوش تاويها كيفاش انك قابو جيبها يحاول زعما يزوا منايا زعما من تساس من الادله اللي يتساسو زعما نيش زواختن وقنيش ذاك نغيش نحاش سفيان اليعقوبي قاش كذا حاموش وعاد من تساس مناش لقد كيج المجموعه من المواقع التواصل الاجتماعي واش كمر ذا عكاز او يديج المقال زكي هيسبريس ني زكي لكم وغزواط ولكن صداد كمبيوتر كمر وتصداش يوم الاربع اما مغريس وملي تسمى ديجن آلة البحث ملي ديجن آلة البحث ثمانين السنين جمعت كمانين تساوي تسمى تسمى النقط ني اقا زعما قاوجي باقي زوا منايا تما غنغ تما غير العلامات الاستفهام بزاف العلامات تعجب من تقمامية وخاصة وليت الميكرو ناظم دي طويل عبد الصادق البوشتاوي وثانيا من قانك زعما قاوجي بها يزوا منايا باش هادي شواه عبد الصادق البوشتاوي مليح قانك تبع الكلب حتى الباب الدار ياك المقال اللي نتساسغنش وني مرمي ثورين مرمي يوقعوني وني يوقع نهار الجمعة نهار 25 وعقير منشا كي 2010 واش بوجيبها مري زوا منيني يسن بلي راهي نهار تما غادي يوقع المظاهرات غادي يوقع الحراك من العلاقة غاس تما 2010 الحراك يبدا كي 2016 من العلاقة غاسك بنايا ميمي تحكم خيوذان ميمي تشتهم خيوذان ميمي تستحمى امريكيين ميمي زعما تستحمى امريكيين ميا ميمي حمريانيني بنادم يوديش من الدليل خيج نحاجت اتكامة تكتم زنعقا ماشي غمرا نسيور شي نحاجت تبرا الدليل ما يجي الدليل ما يسيك الدليل ما يسيك الدليل موتوي الدليل قدين الدليل وثانيا سفيان وانيتين إيش كلشي قريفين ثانيتين قا يجمع سن الحساب من بينهم يجدنش يقديش الفيديو ذاك كوحير المقطع ريما انك قابو جيبها يرى الشات يماس واش كتيني ذا ورا واش يجي شي بنادم هذيك في يماس واش يجي شي بنادم هذيك في يماس وخذبوها لقاء ياك يوصلنا ذاك الى ميتانيس كزويا اليعقوبي قال شويه الدوسيين سفيان اليعقوبي دوسيناك يوضايد شكا سفيان اليعقوبي شكديش بنادم ذو ريد قيدا الخيرية من هي غيتعاوديت بنادم ميسنيش شك ذو ريد قيدا الخيرية يسير يجدر المخزن قيدا الخيرية ضم غاد ذو سيد أوروبا يقاك الخير المخزن قيدا الخيرية واش كتشد روح هادو سيد ثانيتين اوروبا باش انني الدافع خير مخزن باش الدافع خير مخزن ينقيدو زلطوف كي التيمن ديال المغرب كي قال المغرب نغ قا خصنا تسيوير شي على حقاش الدولة المغرب السكيج باش شك اتهجمد خي حوريين نيش سفيان اليعقوبي نيش هذاك نغي جواور نيش اتحداك
ثم أتحداك أطرح شك غروض بيب أتجد لا دي ان قانص هولنديس دي ان ا نيش أتحداك أطرح غروض بيب أتجد لا دي ان ما رغط في شكل ممي نيش تكون حد قايله فريوند ما رغط في شكل ممي راح تنش قايله فريوند ماني غاية لكن أنا سفيان اليعقوبي وغاية النقط نظن كنت خمر غير ورا ديكوان روح غاية ثما وخا زوات سكاعدو شي الجنت ومحار ميدي قاعد بنيني ما رادي شي بنا ما ديق الجب ديق الجب ذمانية ذمانية غير زوا دينيا روخا نشني يري فينا كيروبا نشني يري فين كرسي يري فين كرسي نشني بالله ماذا يعجزن شني يموت نغور سكوتشي رغم اني يجبد نشني يري فينا ذاك اوروبا بالله راه شني يموت نغور ايش مثل نموت نقازن تخزع روح تفغى فيسبوك تفغى فيسبوك تفتمغاث النمغا غاسمي غتزق تفتمغاث النمغا ذا الزويت غيعاونن كيدوا تفتمغاث حاموش نغدا كاز نغدا كسا تما يوكدن 18 نقاص نقاس كي الشوارع وفين كيس نغيب الدم روخا نشني عاد نتزر نعرف في النور الأحرار قال الأحرار مين على نشني الأحرار ومي قال الأحرار ومي قال الأحرار هذا وين سبيطارو هانو وين سبيطار هانو وين المدرسة هانو وين الخدمة وكش غيعيشن وتغيستغلن تستغلني غابيين تستغلني غابيين قالوا الحسين مكس غاي غابيين يفين كلشي موثن الهجرة غير يوقع تما التهجير يجي يوقع كيروخ توانيتين ويوقع كاع بعد منين بالله ما يوقع التهجير يوقع نروخ بالله ما يوقع كاع بعد منين نشني ذانيتين عاد نطمنغا نقراس وغيزكوان وغيتفن فولونتي وغيحلم زكارو اقانش جون مقران اقانش كيسن حسن زوين اقانش تعاني اقانش ظلم مناضل اقانش كاع سمين اقانش شني بالله من سوا ضبسج تا الحقيقه تنيني ويا تنيني يخفنو وقاختو خيخ فين وورا وتشقاكم تكنيو ورا قاختو خيخ فينو نشني بالله من سوا ضبسج نشني بالله من الاحرار ورا حاريين نشني اكبر شعب جبان ذنشني ذيريفيين أكبر جبناء دي الشمال الأفريقية هما ذيريفيين ميزين جاشين الأحرار ميزين جاشين الأحرار يني سقن عماي ميزين جاشين الأحرار ميزين جا الأحرار نشني أكبر جبناء ذانيتين كيوروبا سكوتشينو بدون استثناء شحال غادي يوكدان كيوروبا غاصدين عاشين يخدم ميك ما يخدم كي المخدرات كي الشركات ني غاس الشركات ني غاس ليحونا ني غاس الطوموبيلات ني غاس الطيارات ني غاس الكير شحال غار ذالتين ذيريفيين غاصدين عاشين واش ينا حمري زارن ضم غاس 60 70 80 سنه اقا تسقي الشارع يديس الحسيمه ني يديس مزوان ني يديس بني بوعياش ني يديس بني والله ني الناض راني الميضه ينا تسوسي تقشي ورنسن والزمان بدلنا كي كسي ثمثل وزمان بدلنا كي كسي ثمثل اك اليتامى اك المستضعفين اك نقاصن الدفن اضرحنا الكباريات اتقنص ديال 10 100 فرت في 30 40 50 طاوز يصوض خصك 5 دقائق 50 طاوز تكفي 100,000 عائله زيد 100,000 عائله شني لي وذان شني لي عكازن شني لي حاريا حاشا ولله أكبر جبناء دي الشمال الأفريقية هما نشني ذيريفيين إيطوكيين إيسورينامن كلشي كل نوع من البشر إذا كي هولندا هاكا نخدمن تقل المشاريع نسن ذاكي هولندا تقل المشاريع نسن ثانيتين خدمن استخدمنا كيسن ضاونسن ايثمثسن العائلة نسن ضاون تشانسن ضاون دندين نسن ضاوا إيطوكيين نسن تعاونت تبدلك ويا نشني مين تكني رفيين في جماعة 10 مليون يتاوي يستني الملك محمد السادس اثندي كير بانك
حمل غير عشان نقير بانك نهار هذا الشاق نهار هذا الشاق هو كيسوي هو كيسكون هو كيسكون هذا وإذا غيتحارب وإذا غيتحارب وإذا غيتحارب تحارب لغا صحاب المخدرات صحاب المخدرات صحاب ديال العاشين زوين صحاب ديال العاشين ينا ما مزيان روح غاص ديال العاشين كاريف ديال العاشين تم كلشي قاد محمد السادس كفوز يقاست يماك من ديك قارنش ونجي قاد هو يماك كلشي من غاك كلشي من غاك داك ثاويه بقى يخدم بزز منه يخدم شوف اقاس اوروبا غاس جيش اوروباويت غاس تما قاس حر ولكن يخدم ديال العبيد غير الملك محمد السادس واخا تعيش اوروبا هكا مغاش تكن والله العظيم اجا كنت محسن المديري هو محسن الكاميرا والو المشكل اني يمكن عاد قداو كي شيء ماشي المشكل اني قد فيسبوك نشني مرون كثير المعقول واش الزار مروخا خير دخلت عليكم بالله واش الزار مروخا كنيو عاد النظام وانيتين اكيس عيشم واش كنيو الزار مع تروح مديني غيعرف مش هذه دايرين في روح اوروبا ياك روح ذانيتين كتاس كي الف كتاس كي 2000 يوذان بالله من عجلن كيعرف مين على نشني روخا مرا زمان عجن كيعرف ودي شي المعتقلين ياك راشي المعتقلين راشي المنفيين مين على نشني ونعني والو ايوا قد منايا غايدين قاع وخيخ فينو منايا قاع وخيخ فينو شنو الأحرار جزء كبوض الأحرار جزر من النظام الأحرار جا كثير الطنوبين نغتاش تساور جديد نغتاش تقميج تحت الصفو ديالي خايف ماكدا كيعرف الأحرار كانت الأحرار يتمتخ الحقيقة يتمتخ الحق يتمتخ يثماس يتمتخ المواطنس يتمتخ فاميليينس وتجي هني تجي والله العظيم نعر الشعوب نعرت نقع نعرت تما الكلمة الأحرار نعرت التسواح تسوى مولاي محمد نعرت فين داير مولاي محمد نعرت مزين جاش لي داكزن اتحدى غير جا ذيني مزين جاش لي داكزن اللي نمشي ذي هاريين جا تحدي غير جا كليتيني اكتي بان داير الملك واكتي بان داير المغرب كيف تسوى كيف تسوى الملك اكتي بان داير المغرب وخذا النيم مي خذا عاد بلا مي تازغز تجي ونظن وما اسمه كمال البضموسي قد قعدش وما اسمه كمال البضموسي سقعدش داوينو كمال البضموسي سقعدش داوينو ما راه ستريت يور المهم قاس لا وينو لا خويا بوجيبه لاباس عليك ما جبنا حتى جيد الحمد لله غير بوجيبه بارك الله فيك تفضل لا وينو تيري دوريك الواحد جاني يمكن يهزو شي السيول والله العظيم معليش من حقه هذه السيور يوذان يهاريين قزيم غزتقن يهاريين تكفضن خي غجن يهاريين ينجن ذي اكيزن ومثلا على طريق او مثلا على طريق ودين طابو كاميرا ذي قال المشكله قصاينش والله العظيم خزامة تفضل تعقب عاود تقعد عاود يهاريين تقفضن خي في السن وتشازو داوي الحريه قميجه التشمرات قميجه التشمرات الماكياج يهاريين تقفضن خي في السن
تقفان خي غير الجنسن وريارين طماطنسن مثل غمازي وجا مثل أناس المساوي أناس المساوي والو ذي شو كاميرا مثل أناس المساوي شنو غير مين دار غير قيمن روح شني مين دار غير قيمن مين دين كاريف كان دين غاد مغارين واش نشني انت جا تفنت مغاينا انت جا تفنت مغاينا تحرر نظاماتني واش انت جا تفنت مغاينا خدافع عندنا واش تتاكس نو شني تتاكس نو والله يروح حشومه مين تكمي حشومه اي درت سنين شني سكوعا الشارع درت سنين نشني نغارس لي سيراك الشارع درت سنين نشني نتمنغا ذانيتين خو غين دان فولانتي وغيتون فولانتيني نضقاطس درت سنين شني نتمنغا ذانيتين وغياوين السا وغيكن السا وغيكسين السا وغاعد السا يجي داك الشوز عروي ذا السا يجي قانشي مي غتجرب فتح النضال يجي قانشا الزوق ثاك وريج مين قان واش الثاني تيذوض النضال شني ذمانيا مي غنوض واد الدج مي غنوض شني قان تاغمي قان الموت ولا المذله يتاغمي قان الموت ولا المذله ذوا مقان القسم ذوا مقان تما عارف النغر المخزن تما فارا راه كون فوت شنيا فارا المخزن قيم شني ديفونا فارا تتاكسنا تضر الرجوله ذوا مقان تما الاحرار وتجي حشومه وتجي نجد زواث وتجي نجد زواث روح وتجي نجد زواث وتجي حشومه خنر غنغا قنفوح نغير وحنا عارف عام غنغا قنفوح يغير وحنا عاد يا عارف هذه الساعه دو فاكونس تحت السما خرم وجدني الساعه دو فاكونس اي ثم كندير قاصن نشني دي ودان نشني غنغور نشني طاول مولاي محمد نشني الاحفاد مولاي محمد نفض حيث قام مولاي محمد نفض حيث بالله نفض حيث نعرات نفض حيث نعرات عاد بنادم تما غادي يقيم كاينين المظاهرة كانوا يفرني هذيك المظاهرة ومن بعد ها فغناك دار في ودان ها فغناك 100,000 ومن بعد والله يمرو كان السيوان كتقيل معقول والله يمرو بتخيضاننا بالله العظيم يما راه غاني نجي كنتي غير جنحيت محسن قاعد غاك تعاود هو الوخي والله العظيم المشكلة خايدة نش هادشي غاك يتجا المشكلة خايدة نش ايه مشكل خايدة نش يخص نستعرف المعقول قثاني بالله الحقيقة قام انا يود شقاك ذيك النيو من يود شقاك ذيك النيو من يقاختو خيخ فينو قاختو خيخ فينو واخا نشاكيكو واخا نشاكيكو ود شقاك ذيك النيو ايه قيمة فاروش كيف مثلو تمتان ذي مغرين تمتاند وزعما تفذا فيسبوك قاع صاحبي زعما تفذا فيسبوك قاع ايش غاص الناس ايش طمغات الزدوة ايش طمغات في مغط ايش طمغات وضا ايش ذاك السارو غاسو من غايش ايش ذا حموش ذاك وهي وضا تسمى ما نايا برمي غنكاشني برمي غنكا برمي غنكا بتخيض عن النغ برمي غنكا بتخيض عن النغ قام انايا وتجبود الحق مين نتقام يا وتجبود الحق
قام يضحك نخلق الشعوب قارن نذور غادي نذور غادي سيضان الشعوب نظن نذور غادي سيضان ونعني ذوالو وغنضجي القيمة ما عليك غنقي نسغد ما عليك غنقي نسغد خمس كاو بعدا ونوضي طريحة الخبار كان كذا كاس خنوفا نذور تسمى متخسوين نذور متخسوين ونسن كان يزيد خفي جوزن ندوك هرموكس ايش نبوك تيجان مي غدا نتلوفو هذا نيتين مي غدا نتلوفو واخا ندوكذ مين كذا عفان شني باش خص نكذ مين كذا عفان باش خص نكذ ننغا حد نهاجم حد مين قال نزول حقنا حقنا غاقطعنا حقنا نتاع سيس انا واش نحقنا انا وقت نشربوا حقنا كان خاوض يماس غا ميزي ما خصن من ترجع قاعد نتلوفو هذا انت كيغمر وين هاد الناس اللي جاتين تيشمررين هذه هذيك المظاهره هذيك المظاهر هذيك المفندق عرب كيمونات ديك المظاهره ديال الحقوق يا هو النضال هذا هو من قال قد تسمى هذيك هذه حرر ضموثنيا هو من قال تسمى هذا يحقق شي حاجه صار عند مواطنيا قد تسمى غلط الحريه الحقوق بالله ما يريدين يزري الدم بالله ما دلاويش الحق خاضوا نغاس وذين تيري لا سبيطار لا المدرسه لا الخدمت لا يبريد لا ذا بريد خايك ماس نغاس شني مو نخص تسمى الحق بنادم ينتزع نترجو النعذان مرة نترجع الحق غادي يسمى غادي السواجون غادي يسمى كي يصدر من المفندق من يقع ماس دياس والله العظيم مرة كانوا في المعقول ان كان نقفض خي غتجنض نقفض انا عزوم غصغانك انا وقف كي المعقول انا عزوم غصغانك نيشان لقاش عاد قيمة نتمنغ داخل المظاهرات نتمنغ داخل المساويت غير نضمن نتمنغ داخل المظاهرة ما يتغانك وغير يدخل من الساعة وغيطفي الميكروفون تسمى نتو قام يخدم الفونتوز يساور حدروخ يساور حدروخ خمو حسين في كيلويتين غير ذا حدروخ ذا كيروبا يتباع الملف تسمى محسن فكري يكان ذا اللجان السند على حساب اسم موانيتين لجنة متابعة الملف محسن فكري شحال يكان ذا اللجان زينا وعوانيتين يساور حد محسن فكري كي ساعتا ولا ديج يساور حد خايمة على التباويثين غين نيغما غاثن غين ولا ديج يساور حد روخ المعتقلين هذه خرج تسمى قاع وش 20 سنة ذين 20 سنة ذين مثلا مديد وشي ناس 20 سنة نافذة سليستيناف يسيور خص حد ورا ديج إذا نقرا هنا خصني كنت نحبس خصني نسيور حدني ورا ديج خصني نسيور إذا نشني تفدي عكازن شني دي هاريا شني بالله ما نسوى ضبستش باش تريني ويا نشني بالله ما نسوى ضبستش وندك غايني نقشني دي هاريا نسكوف تسوق نفوح نشني أكبر إمرار دي الشمال الأفريقية هي نشني ديريفيين أكبر الشمويات نشني ديريفيين أكبر جبناء دي الشمال الأفريقية هي ديريفيين مرة من قانش ذي شتيهن تب في ماي العكس قاعدة شنو توطاز الله يرحم والدين أجل ساعة النظام